هي مشاكل كلها انا بعرفها. لا لا مشاكل، بس انا بعرفها انه انا عندي طلب استيراد. هلا كيفكم اخواتي؟ قال انا صانع محتوى، ماشي، انا قال انا صانع محتوى. صانع المحتوى شو بيعمل؟ بيعمل شغلات مو اي حدا فيه يعملها. انا الشغلات اللي اي حدا فيه يعملها انا ما فيني اعملها، ما فيني اعملها. بتعرفوا ليش؟ لانه اول شيء غاز ما عندي، اكيد لو عندي غاز ما كنت شغلت نار يعني. ثانيا كهرباء ما عندنا، اي حدا ما عنده كهرباء ليش ما تحكي هيك؟ كلياتنا بنعرف الوضع. لا انا عندي كهرباء غير الكل، لانه انا الكهرباء عندنا خط لحاله، وما انا ما تجي عندنا الى اسبوع ما شفت كهرباء. انا كل يوم بزبطوا الخط ربع ساعة، بشحن موبايلي ربع ساعة بتنقطع الكهرباء. انا الي 10 دقائق فايق جاي مشغل نار مشان افطر. يعني الموضوع حس وانا صاير مستقصد، فهمت شو يعني مستفز الموضوع. معلم ليك بدي اصدر الفيديو، اذا بدي اصدره HD بدي انزله قبل شي 3 ساعات لحتى ينزل على الساعة اللي بدي اياها. هي طبعا اذا كان جاي لعندنا النت، اذا ما كان جاي نت، واذا ما كان نهار شمس معناتها ما بيوصلك نت، معناتها ما فيك تنزل فيديو اليوم. وراوتر حدا يسالني عن الراوتر احسن ما تصير مشكلة يعني، واذا نزل باقل من هيك ما حدا بيشوفه. كل هالمواضيع يا اخي، انا كل هالمواضيع بغض النظر عنها، ما رح احكي يعني وضع الواحد بيضطر يتعايش معه، هي ظروف. بس ننقطع من المي يا زلمة، ننقطع من المي يا زلمة، اختي يا زلمة، ننقطع من المي. مي يا الله، مي مي مي، ما عندنا مي بالبيت يعني. هلا انا اذا بدي اشرب متي بدي اعبي الابريق من عند جيراننا وسخنه على النار. لك منيح عندنا متي، بديني منيح عندنا متي. سكو سكوتي لعنا لعنا اختها. قالت صانع محتوى، قال بتورجي العالم الشغلات اللي هي ما فيها تعملها، فانت بتورجيني اياها وبتصوريني اياها. ترى بجوز هالشغلات ما حدا في يعملها، ما حدا في يشغل نار، ما حدا في يكون ما عنده مي، ما حدا في يكون ما عنده كهرباء، ما حدا في يكون ما عنده غاز. ومشان الحكي هلا فايت ورجيكم الحنفاي، فايت ورجيكم الغاز. يا الله انا يا الله مشان المي. تك مفتوحة، لسه مسكرة أنا. طال لسه مسكرة. هاي الغاز، ها يا وحياة اختي لك، وحياة اختي لك، اي مو اي مو اي مقومات، اي ظروف، الواحد بغض نظر، لك الواحد بغض نظر عن شغله، بغض نظر عن شغلتين، بغض نظر عن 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 اساسيات الحياة، بغض نظر عن اساسيات الحياة. وعك الله. طفت النار، طفت النار.